هنا هنا. نوميديا اهلا وسهلا ومرحبا. نوميديا اليوم في واحدة من ولايات الجزائر، اليوم نوميديا في عنابه. احكينا على شعورك مع هذا الجمهور الجميل. عنابه تعيش سينما، on est là. نوميديا، نحكيو قليلا على اطلالتك اليوم. اطلالة من فوزي شقرون، خليني برك نمشي باش نشوف الاطلاله. راني جاية. مرحبا بك اذا. شكرا، يعطيكم الصحة. عن مشاركتك. عنابه bébé d'amour، عنابه bébé d'amour.